امين. قدوس الله قدوس قوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد الآب والابن والروح القدس لنا وكل اواني والى دهر الداهرين امين. ايها السلوس القدوس ارحمنا يا رب اغفر خطايانا يا سيد تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس اطلع واشفي امراضنا لجسمك يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. مجد الآب والابن والروح القدس لنا وكل اواني والى دهر الداهرين امين. ابانا الذي في السماوات يتقدس اسمك لياتي ملكوتك تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الارض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. أمين. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. المجد الآب والابن والروح القدس الآن وكل أواني إلى دهر الداهرين أمين. نمس سجود نركع لملكنا وإلهنا، نمس سجود نركع للمسيح ملكنا وإلهنا، نمس سجود نركع للمسيح عازف ملكنا وربنا وإلهنا. فاض قلبي كلمة صالحة أقول عن أعمال الملك، لساني قلم كاتب سريع الكتابة، جمالك أبهى من بني البشر سكبت النعمة على شفتيك، لذلك باركك الله إلى الأبد. تقلد سيفك على فخذك أيها القدير بحسنك وجمالك، تشدد وانجح وامرك من أجل الحق والدعوة والبر، فتهديك بأرجوبة يمينك. نبالك مسكونة أيها القدير في قلوب أعداء الملك، والشعوب تحتك يسقطون وعرشك يا الله إلى دهر الداهرين. عسى ملكك عسى استقامة أحببت البر وأبغضت الإثم، لذلك مسحك الله إلهك بزيت البهجة أفضل من شركائك. من ثيابك فاح المر والميعة والسريخة، طيوب من أوالي العرج الثمينة أخرجك شداها، وقد أعدتها لإكرامك بنات الملوك. قامت الملكة عن ميامنك متردية ومزينة بثوب مذهب. اسمعي يا بنت وانظري وأمي أذنك وانسي شعبك وبيت أبيك، فيشتهي الملك حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين، وبنت صورة تأتيك بالهدايا لوجهك يتضرع أغنياء الشعب. ابنة الملك في الداخل متردية ومزينة بأشرطة ذهبية، يأتي في إثرها عذارى إلى الملك عذارى مقربات منها يؤتى بهن إليك، يؤتى بهن بفرح وسرور مصفوفات إلى هيكل الملك. ولد لك بنون عوضا عن أبائك وستمصبيهم رؤساء على الأرض كلها. سأذكر اسمك في كل جيل وجيل، لذلك تعترف لك الشعوب إلى الأبد وإلى أبد الأبدين. اللهم أعط حكمك للملك وعدلك لابن الملك، فيحكم لشعبك بالعدل ولفقرائك بالإنصاف، لتحمي الجبال سلاما والتلال برا لشعبك، يقضي لفقراء الشعب ويخلص بني البائسين ويذل الباب، ويدوم ما دامت الشمس ويخلق القمر بأجيال الأجيال، ينزل كالمطر على الجزة وكالقطرة القاطرة على الأرض، يشرق في أيامه العدل وكثرة السلام إلى أن يضمحل القمر، ويملك من البحر إلى البحر ومن النهر إلى أقاصي المسكونة. أمامه يشتم أهل الحبشة وأعداؤه يلحسون التراب، ملوك ترشيش والجزائر يحملون إليه الهدايا، ملوك العرب وسبع يقربون له العطايا، ويسجد له جميع ملوك الأرض وتتعبد له جميع الأمم، لأنه نجى الفقير من الطاغي والمسكين الذي لم يكن له معين، يشفق على المسكين والبائس ويخلص نفوس الفقراء، ينقذ أنفسه من الرضا والظلم ويكون اسمه شرفا لهم، ويعيش ويعطى له من ذهب العرب وبواسطته يصلون دائما ويباركونه في كل يوم، ويكون سندا في الأرض حتى قمم الجبال، ويعلو ثمره فوق لبنان ويزهر أهل المدن مثل عشب الأرض، ويكون اسمه مباركا إلى الأنهار ويدل اسمه إلى أكثر من الشمس، وتتبارك به جميع قبائل الأرض وتغبطه كل الأمم. تبارك الرب إله إسرائيل الصانع العجائب وحده، وتبارك اسم مجده مدى الدهر وإلى الأبد، وتمتلئ من مجده الأرض كلها ليكن ليكن. قال الرب لرب
تقف عن يمين حتى أجعل أعداءك موطئا لقدميك. عصا قوة يرسل لك الرب من صهيون، فتسود في وسط أعدائك لك السيادة في يوم قوتك وفي بلاء قديسين. من البطن قبل كوكب الصبح ولدتك، حلف الرب ولن يندم أنك أنت الكاهن إلى الأبد على ركبة ملك صادة. الرب من عن عيانك يحطم الملوك في يوم غضبه، يقذف الأمم يكثر الجثث ويرد رؤوس كثيرين على الأرض. من الوادي يشرب في الطريق، لذلك يرفع رأسه. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل ذلك من عباده الدائمين. معنا هو الله فاعلم أيها الأمم وانهزموا، لأن الله معنا. اسمعوا إلى قاسي الأرض، لأن الله معنا. أيها الأقوياء الغالبون، لأن الله معنا. لأنكم وإن قويتم فستنهزمون أيضا، لأن الله معنا. ومن يهلكهم افتكروا به يلاشيه الرب، لأن الله معنا. وأي قول قلتموه لا يفوت فيكم، لأن الله معنا. أما خوفكم فلا نتقيه ولا نتزعزع له، لأن الله معنا. والرب إلهنا فهو الذي نقدسه ويكون لنا خوفا، لأن الله معنا. وإن كنت عليه متوكلا كان هو لي تقديسا، لأن الله معنا. فسأكون عليه معولا فأخلص به، لأن الله معنا. ها أنا ذا والأولاد الذين أعطانيهم الله، لأن الله معنا. إن الشعب السالك في الرضا قد أبصر نورا عظيما، لأن الله معنا. أيها السكان في بلد الموت وظلمته، نور يشرق عليكم، لأن الله معنا. لأنه قد ولد لنا صبي وابنا أعطينا، لأن الله معنا. وهو الذي رياسته على عاتقه، لأن الله معنا. وسلامه ليس له حد، لأن الله معنا. ويدعى اسمه رسول بني العظيم، لأن الله معنا. مشيرا عجيبا، لأن الله معنا. إلها قويا مسلطا رئيس السلام، لأن الله معنا. أبا الدهر الآتي، لأن الله معنا. المجد للآب والابن والروح القدوس، لأن الله معنا. الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين، آمين، لأن الله معنا. معنا هو الله فاعلموا أيها الأمم وانهزموا، لأن الله معنا. أؤمن بإله واحد من آب الغابض الكل، خلق السماء والأرض مما يرى وما لا يرى، وبرب واحد يسوع المسيح من الله الوحيد المولود من الآب قبل كل ظهور، نور من نور إلى أن حق إلى أن حق، مولود غير مخلوق الذي هو الآب في جوهر الواحد الذي به كان كل شيء، الذي من أجل الناس البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس، ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا على عهد خلاص الكل، وتألم وقبر وقام في اليوم الثالث على روح القدس، وصعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب، وأيضا يأتي بمجد ليدين الأحياء والأموات الذي لا فناء لملكه، وبالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب الذي يوم عن الآب والابن مسجود له ومجد ناطق بالأنبياء وبكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسولية، وأعترف معطية واحدة مغفرة الخطايا، وأترجى قيامة الموت والحياة لله الآتي. يا بيت إفراثا للقدس أنت بيت
المشهور الآب والابن والروح القدس شاق حجب السماء وجاءت الفناء رسول الرأي العظيم لينقذ من موت جنس الألم الأشقياء الآن وكل آن وإلى دهر التاهرين آمين. ولادة من بتول أمر يثير الذهول كيف نعطي الشريعة صار تحت الشريعة وهو الرب غير المعقول. رقيما النبوءة باللحن الأول من الغصن قبل كوكب الصبح ولتك على فرد ولم يندم أرسل الله فداء لشعبه اسمه قدوس ومرموق. القراءة من نبوءة أشعياء النبي. يسمع بظلم في أرضك ولا بدمار أو خراب داخل تخومك وتدعين أسوارك خلاصا وبواباتك تسريحة ولا تعود الشمس نورا لك في النهار ويشرق ضوء القمر عليك لأن تبقى يكون نورك الأبدي وإلهك يكون وجدك ولا تغرب شمسك من بعد ولا تتضاءل قمرك لأن الرب يكون نورك الأبدي وتنقضي الأيام ونحتك ويكون شعبك جميعا أبرارا ويرثون الأرض إلى الأبد فهم غصن غرسي وعمل يدي ليتمجد ويضحى كلهم ألفا وأصغرهم أمة قوية أنا الرب أسرع في تحقيق ذلك في حيني. فصل من رسالة القديس بولس الرسول إلى أهل كولوسي. يا إخوة إن كنتم قد كنتم مع المسيح فاطلبوا ما هو فوق حيث المسيح جالس عن يمين الله فاطلبوا لمن هو فوق لا لمن هو على الأرض فإنكم قد متتم وحياتكم مستترة مع المسيح في الله ما تظهر المسيح الذي هو حياتنا فأنتم أيضا تظهرون حينئذ معه في المجد فأميت أعضاءكم التي على الأرض الزنا والنجاسة والهوى والشهوة الرديئة والطمع الذي هو عبادة وثن لأنه لأجل هذه يأتي غضب الله على أبناء العصيان وفي هذه أنتم أيضا صلتكم فينا إذ كنتم عائشين فيها أما الآن فأنتم أيضا تطرحوا الكل الغضب والسخط والخبث والتجديف والكلام القبيح من أفواهكم ولا يكل بعضكم بعضا إذ قد خلعتم الإنسان العقلي كما أعماله ولبستم الإنسان الجديد الذي يتجدد للمعرفة على صورة خالقه حيث ليس يوناني ولا يهودي ولا ختان ولا خلف ولا بربري ولا اسميس ولا عبد بل حر ولا حر بل المسيح هو في كل شيء وفي الجميع. وشر قدامك صنعته لكي تثق في أقوالك وتغلب في محاكمتك
وأنا ذاك الأحسان قبل لي والخطايا والتي أمي، لأنك قد أحقق الحق ووضحتني غوامض حكمتك ومستراتها. فانضحني بالزوف فأطهر، واغسلني فأبيض وأكثر من الثلج، اسمعني بهجة وسرورا فتبتهج عظامي الزليلة. اصرف وجهك عن خطاياي وفك كل مآسي، قال ونقرك في الله وروحك مستقيمة جدد في أحشائي. لا تطرحني من أمام وجهك وروحك القدوس لتنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك بروح رئاسي أرضني، وأعلم الأثم تطرقك والكفرة إليك يرجعون. أنقذني من الدماء يا الله إله خلاصي، فيبتهج لساني بعدلي. يا رب افتح شفتي فليخبر فمي بتسبيحتك، لأنك لو أثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسر المحرقات. فالذبيحة لله روح منصحر، القلب خشع ومتواضع لا يزوره الله. أصلح يا رب مسرتك صهيون وابن أسوار أورشليم، حينئذ تسر ذبيحة العبد قربان المحرقات، حينئذ تقربون على مذبحك العجول. المجد لله في العلا وعلى أرض السلام وفي الناس المسرة، نسبحك نباركك نسجد لك نمجدك نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك. أيها الرب الملك والإله السماوي والآب الضبط الكل، أيها الرب الابن الوحيد يسوع المسيح، ويا أيها الروح القدس، أيها الرب الإله ارحم الله يا ابن الآب، يا رافع خطيئة العالم ارحمنا، يا رافع خطايا العالم رب تضرعنا أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا، لأنك أنت وحدك قدوس، أنت وحدك الرب يسوع المسيح في مجد الله الآب أمين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد. يا رب من شاء كنت لنا في جيل وجيل، أنا قلت يا رب ارحمني واشف نفسي، لأنك خطئت إليك. يا رب إليك لجأت فعلمنا نعم رضاك، لأنك أنت هو إلهي، لأن يعني قبل في عين الحياة بنورك نعاني النور. فابسط رحمتك على الذين يعرفونك. أهلنا يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بغير خطيئة. باركنا أنت يا رب إله أبائنا، ومصرح ومجد اسمك الأبد أمين. تكن يا رب رحمتك علينا كما ستكالين عليك. باركنا أنت يا رب علمني وصياك، باركنا أنت يا سيد فهم حقوقك، باركنا أنت يا قدوس وأنت بعدك. يا رب رحمتك الأبد وعن أعمال يديك لا تعرف. لك ينبغي المجيح بكلمة التسبيح تجد المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان ولنبل الدائمين. يا ربنا الآتي يا عز Oh,
حسابهم. Thank you.
بقول صريح داود المليك وجد المسيح بمعجزة البتولية التي سوف تلد حمل الله الفسحي الماحي أثم حواء وآدم ورنم له المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام. يا رب ارحم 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 ارحمنا وخلصنا يا ابن الله الوحيد يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له مجد المسيح الإله الطويل الأناد الكثير الرحمة الجزيل التحنن الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ الداعي كل الخلاص موعد الخيرات المنتظرة أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا وسهل حياتنا إن عمل الوصيات فتس أرواحنا طهر أجسادنا قوم أفكارنا نقي نياتنا نجينا من كل حزن وشر ووجع عطنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا بمعسكرهم محفوظين ومرشدين نصل لاتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يدنى منه فإنك مبارك إلى دهر الدائمين أمين. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم المجد الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان إلى دهر الدائمين أمين. يا من هي أكرم من الشرفين وأرفع مجدا بلا قياس من السرافين التي من دون فساد ولدت كلمة الله حقا انك ولدت لا يكن معظم باسم الرب بارك يا اب. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. أيتها الحياة قدسها والدة الإله قدسيها أيتها السيدة الطاهرة عبد المسيح عروس الله عالمة العين البريئة من الأناس يا من مولدك المعجز اتخذ كلمة الله بالبشر وأقرنت بالسماويين طبيعة جنسنا العظام يا رجاء من ليس لهم رجاء سواك وحدك يا من هي معونة للمحاربين ونصرة مساعدة للمسالمين إليها يا من جاء كل المسيحيين لا تغنيني عن الخاطر المتدنس من قبيح الافكار والاقوال والافعال بكليتي والصائر بفتور عزم عبدا لملذات العمر لكن بما انك ام للاله محب البشر تحنني بتعطف علي انا عبدك الخاطئ الضار وتقرني من شفتي الدنيستين ما اقدمه اليك من الابتهال وبدالاتك الوالديه نحو ابنك ربنا وسيدنا ابتلني إليه لكي يفتح لي جوانح محبته للبشر وتحننه وصلاحه متجاوزا عن هفوات التي تفوق الأحصاء ويردني إلى التوبة ويضحني فاعل الوصيات ومختبرا إياه واحضر يعني دائما أيتها الرحيمة الشفوقة المحبة الصلاح أما في هذا العمر الحاضر فبحرارة الشفاعة والمعونة أنها عن طوارئ المعاندين الرديئة وأرشديني إلى الخلاص وأما في وقت خروج نفس الشقية فأحتضني به بعنايتك وأقصي عني منظر الشياطين الأشرار القاتل وأما في يوم دينونة الرهيب فنجيني من العقوبات المؤبدة وأضيئني وارثا لشرف ومجد منك وإلهنا الباطل وصفه الذي أفوز به بواسطتك ونصرتك أيتها الفائقة القداسة والدة الإله سيدتي بنعمة ورأفة منك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح ومحبته للبشر الذي يليق به كل مجد وإكرام وسجود مع أبيه الذي لا بداءة له وروحه الكلي قدسه الصالح والمحيي الآن وكما أن وعبادته الداخلين وأعطنا أيها السيد إذ نحن منقلبون إلى النوم راحة النفس والجسد واحفظنا من النوم المظلم في الخطيئة من كل ابتزاز شهوات الزمام الليلية سكن جماح الأهواء اطفئ سهام الشرير الرحمات الثائرة علينا بغشه بطل شغب أجسادنا وأرقد فينا كل رغبة مادية أرضية ونحن يا الله عقلا ساهرا وفقا طاهرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا موفقا بكل تخيل شيطاني وأنهضنا في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك ومالكين على الدوام في زواتنا ذكر أحكامك
وهب لنا أكوالة مجيدة في الليل، سبح وبارك ومجد اسمك الكلي الإكرام العظيم الجلال. أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى الذاكرين، أمين. أيتها المجيدة المباركة وبارك البلاد الدائمة البتولية، قضي صلاتنا إلى بك وإلهنا متوسلة إليه لكي يخلص بك نفوسنا. الآب ورجائي والابن ملجئي والروح القدس بقائدي والثالوث القدوس المجد. عليك وضعت كل رجائي يا والدة الإله، فاحفظيه تحت ستر القائد. أيها الملاك القديس والملاذ النفس الشقية والحياة الزائلة، لا تكوني أمام خاطري ولا تبتعد عني لأجل إسرافي وتبذلي، ولا تعطي مجالا للشيطان الشرير لأن يسود مقداري على جسدي هذا الماء، بل أمسك يدي الشقية لي شقية مسترخية ومدية طريق الخلاص. نعم يا ملاك الله القديس الحارس والساتر النفس الشقية وجسدي، سامحني بكل ما أحزنتك به جميع أيام حياتي، ولئن كنت قد أخطأت في نهار اليوم فكن أنت ساتر لي في هذه الليلة، واحفظني لجميع حيل المعاناة لكي لا أسقط الله بخطيئة والخطايا، وتشفع من أجل الرب يثبتني في مخافته ويظهرني صلاحا مستحقا أمني. إني أنا مدينتك يا والدة الإله، أقدم لك رايات الغلبة يا قائدة محامية، وأقدم لك الشكر كمنقذة من الشدائد، لكن بما أن لك العزة التي لا تحارب، أعتقيني من صنوف الشدائد حتى أصرف إليك إفرحي يا عروس العروس. إن البرايا بأسرها تفرح بك يا ممتلئة نعمة، محافر الملائكة وأجناس البشر، أيتها الهيكل المتقدس والفردوس الناطق، فخر البتولية مريم التي منها تجسد الإله وصار طفلا، وهو إلهنا قبل الدهور، لأنه صنع حشاك عرشا وجعل بطنك أرحب من السماوات، لذلك يا ممتلئة نعمة تفرح بك كل البرايا وتبشرك. افرحي يا والدة الإله العذراء مريم، يا ممتلئة النعمة الرب معك، مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك لأنك ولدت مخلص نفوسنا. افرحي يا والدة الإله العذراء مريم، يا ممتلئة نعمة الرب معك، مباركة أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك لأنك ولدت مخلص نفوسنا. افرحي يا والدة الإله العذراء مريم، يا ممتلئة النعمة الرب معك، مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك لأنك ولدت مخلصا نفوسنا. المجد لله واللبن والروح القدس الآن وكل أوان ولدن الداهرين، أمين. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم، بسم الله بارك يا أب. Yeah.
أنا